الو، السلام عليكم. السلام، مرحبا بك. مرحبا بك خويا، عايشك يطول عمرك، واش راك خويا ابراهيم؟ يرحم والديك، لاباس والله، الحمد لله، tout va bien. والله غير سؤال عليكم خويا، الحمد لله، الصحة والستر يا هذاك ما كان، تفضل خويا، تفضل، انا نسمع فيك. يا خويا، انا حكايتي حكايه. انا قبل العرس ب4 ايام معرس بلا مرأة. قبل العرس ب4 ايام؟ قبل العرس ب4 ايام تفركت السوق وانا معرس بلا مرأة. La date انا دوكا راني في الطلاق. وانت مازال ما تزوجت؟ بلا ما دخلت على المرأة، بلا ما جبتها، بلا ما والو، كلش رابحو. والله العظيم غير c'est vrai que c'est très triste. واش صرا؟ واش صرا؟ والله غير شوف يا خويا، نحكي لك، كيما نقولوا انا كنت خدام، مخبي شويه، تعرف، شوية تاع حق العرس وزيادة والمعيشه وكذا من هنا. توفات لي العجوزه، الله يرحمها. ربي يرحمها ان شاء الله. عندي خمس بنات يا اخو، زوج متزوجات، ثلاثة في الدار صغارات، الكبيرة في عمرها في 27، واحدة 18، 25. الشيخ ما حبش يعاود الزواج، قال لك لا لا يا وليدي، جيب لنا مراة كذا من، معليش. عندي صاحبي، قلت له voilà voilà، قال لي عندي طفله، voilà نعطيها. عجبتني تاع جيب لنا مراة. اي والله، انا طلقتو الحمد لله وكذا منا، فرحت بها، فرحت بيا، جبتها، عجبتني مواليها ما شاء الله. ما نكذبش عليك، ضربت تقريبا عام وانا خاطبها، صدقني بالله ما نكذبش عليك، عشت معاها la belle vie، ما نكذبش عليك. درت الخاتم، تفعت، عقدت، ما كنتش حاب نعقد انا، قالت لك لا لا لازم نعقد كذا، هي promet يا اخو، والله ما انايا. هي promet وحدها، قلت لها معليش ما كاش مشكل سيدي، عقدنا فرحنا. العرس تاعي le 20 ماي يطيح بالجمعه. Imaginez انت فرحان تستنى في ذاك النهار وقتاش العرس وكذا ومنا، تعيط لك في التليفون تقول لك انا ما نجيش نعيش معاك، كري لي ولا شري لي، دبر راسك عن بحرك. انت قبل العرس فهمتها باللي راح تعيش معاه؟ قبل العرس بالحد، نشفى لها بالحد، العرس تاعي بالجمعه، بالحد عيطت لي. واش من السبه يا مران علي بليس، اتقي الله في نفسك. كيما درت خو، رفدت روحي، انا كنت خاطب من صور الغزلان، رفدت روحي صور الغزلان. انا قلت بالك الطفلة، بصح انا كي لحقت لقيت مواليها قايتك واش هي، قالت لك يا ودي لا لا، بناتك صغار، خياتك صغار، وانا ما نجيش نخدم boniche على خياتك وما نجيش نخدم boniche على باباك، وباباك في عمره 60 سنه، لو كان يمرض ما نقدرش انا ندير له les couches. واش هذه هضره déjà كيف كي تهضري؟ ديت الامام ما كاين، ديت الرجال ما كاين. قلت انا معليش خليهم يامات كي يتكالماو بالك يولوا لعقلهم، بالك ونولي ليهم. يا خو سمانه نلقى ال dossier عند الدار. سبحان الله. سمانه، قسما بالله غير سمانه. جوزت واحد الايامات يا خويا بقى يغيظني عمري، شغل شتها حشوه يا خو. بصح بنادم حياته كامل هو يساكريفي. انا ما نكذبش عليك يا خويا ابراهيم، انا يا شغل انا الدنيا مرمدتني يا خو، مرمدتني ومازالها تمرمد فيا يا خو. ربي يحسن العون ان شاء الله. بصح الحمد لله يا خو، خدام قيسي قيس روحي، الحمد لله يا خو، خاطيني المشاكل، خاطيني النش، خاطيني كذا. بصح يا ابراهيم تغيظك تغيظك تغيظك. عرفت معناتها انت داير عرس بلا عرس وتكذب على الناس، تكذب على الفاميليا، تقول لهم مرتي تقاست. وليت نكذب، وليت نكذب على كبري 35، ولي نكذب على الناس، نقول لهم مرتي تقاست، راحت الحمام تقاست، وانا غير باش نكالمي. ولاو الرجال يحشموا متبهدل والنساء ما يحشموش. لا اله الا الله محمد رسول الله. سبحان الله. ما كاش سبه، ما كاش. هي نقول لك حاجة لا لا يردها اخو، انا المراة اللي ما ترتدليش بابا ما نسحقهاش، والله ما نسحقها، ما عندي ما ندير بها. انا اللي ما ترفدليش مواليه ما عندي ما ندير بها، هي راحت نجيب وحده اخرى ان شاء الله. كاين بنات الفاميليا بصح ماشي هاك الصوب، ما كان والو. شفتوا روحكم ماكوش قادرين على المسؤولية، ما تبروميوش للرجال، والنساء كيف كيف. C'est vrai. والرجال كيف كيف يا اخو، شفتوا روحك ماكش قادر على شقاك ما تبونجيش يا اخو، جبد روحك للطرف، دبر راسك، روح صوم، روح صلي، روح تحج، دبر راسك، بصح ما تمسخرش بنات الناس. وانت كيف كيف، واش هذه المعيشة اللي انا عايشينها؟ انا نولوا للور، انا نتجاهلوا، رانا نسينا ديننا، نسينا عوايدنا، نسينا طبايعنا. C'est vrai. نسينا كلش. نقول لك خويا ابراهيم قسما بالله لو كان شدينا في عوايدنا يا اخو وشدينا في ديننا والله ما يصرى لنا. وهذه كاع التربية، انا نقولها لك direct، هم يسمعوا فيا كاع، ربوا ولادكم. واللي جبنا صوالح تاع les Européens، تاع les Turcs، واش رانا رايحين؟ Ça se voit بلي غاضتك عمرك بالبزاف ها. غاضتني يا اخو، غاضتني، غاضتني يا اخو. انت حياتك كاملة وانت ت sacrifier باش تلقط هذيك 80 مليون ولا 90 مليون وتروح لك ما بيك بالمراه، ما بيك بالعرس، ما والو. ماهيش غيظتني انا. دراهم ينعبوها، دراهم دراهم قادر على شقا يا خويا. انا نخدم agent ونخدم صبيغه، انا نطير مع الطيوره، الحمد لله يا ربي، ربي يخلي لي الصحه. بصح تغيظك الحشوه، تغيظك الحشوه، le geste هذاك. وخوها صاحبي، النهار اللي نروح نهضر مع خوها يقول لي ما عندي ما ندير انايا. كيما عندك ما دير؟ لا، هضر مع يما، نهضر مع يماك. انا تصوفت مع الرجال، ما تصوفتش مع النساء. صح. انا نهار اللي جيت خطبت يا خويا لقيت الرجال، ومن بعد نلقى انا الدار فيها الراجل ما يحكمش والمراة تحكم. Eh oui، هذه هي la réalité. انا كاينه حاجة اللي راهم يسمعوا فيا يا خو، اللي ماهيش قادر على شقاها وما هوش قادر على شقاه يجبد يا يجبد. بصح اسمح لي، كاين واحد النقطة برك حبيت نعاود نولي ليها. Déjà انت نيتك من الاول يعني تجيبها باش تتهلا لك في باباك وفي الدار وفي خيات. شوف، اسمح لي خويا ابراهيم، انا نيتي تهلا لي في بابا، في بابا، ماشي في الدار. تهلا لي في بابا. صح. Normal. علاه انا المواليها راح نرميهم؟ انا ما نرميش مواليها، انا عوض بابا كيما عوض يما. هذيك حاجة باينه. احنا ربنا موالينا هكذا. هذيك حاجة باينة هذيك. وكثرت لي بابا عيب؟ ماشي عيب، هذه المراة اللي تحبك. واش فيها كي تطيب له، تعطي له ياكل ولا تغسل له حوايج؟ واش راح دير له؟ راح تطيب له وتغسل له وتفرس له ال chambre تاعو. انا الشيخ تاعي يا خو الى برا ما يدخلش كاع للدار، الى برا اخو الفيد قالت له يروح يخدم clandestin، clandestin، ولا راهو في الجامع ولا يرفد البنات يديهم للبحر، ولا والله ما يقعد في الدار. عندها ما دير. وشنو الشغل اللي كاين؟ كل ما عندهاش شغل خو، والله ما عندها شغل. عندها برك الحوايج ب machine à laver وعندها طباطه، والله ما عندها شغل. وكي تجي انت تخدم في الدار، ثلاث بنات ثاني في الدار، راح يخلوها وحدها؟ انا على حسب واش فهمت هي خافت يعني يكونوا مشاكل ما بينها وما بين الاخوات تاعك. ما خافتش يا خويا ابراهيم، ما خافتش. انا كي درت l'enquête لقيتها مع واحد اخر. ايوا ولا هكذا هكذا عايشت كيف دوكا راهي انا راهي لحقت لنا حكاية واحدة اخرى هذه ما على بالناش بها. انا كي درت l'enquête تاعي لقيتها مع واحد اخر خو. ما عباك قالوا لي ما امنش، قالوا لي يا ودي كذا وكذا، قلت لهم شفتوا؟ قال لك ما شفتش. خويا ضربت سمانه طالع هابط، طالع هابط للصور سمانه، قسما بالله غير سمانه مبكر على 5 تاع الصباح ن pointer لها وراني نشوف فيها، ومن بعد نلقاها براتسو في ال marché. سبحان الله. تعيط لي اليوم، اليوم، اليوم يا خويا ابراهيم، قسما بالله غير عيطت لي اليوم. انا لحد البارح كانت jugement dernier. نهار الحد يخرج. تعيط لي اليوم خو، انا numéro privé ولا numéro ما privé ما نرفدوش، كانت تعيط لي privé ما حبيت، خلي numéro جديد خو. هذا الكلام قالته لي، طيحت لي بيما ما خلتليش. علاه؟ واحد الكلام ولا غير الراجل ما يقولوش. علاه؟ ما فهمتش. ما كان والو. انا كي شفتها ما رحت ليها، ما هدرت معاها، خزرت فيها، شافتني، شفتها، درت ورحت. اما لا d'un côté ربي ما حبلكش الخسارة تانيت، parce que على حسب واش راك تحكي لنا الطفلة هذه ربي ما حبلكش الخساره، بعد عليك الشر. ما حبيش الخساره، بصح راني نحكي لك علاه، علاه كنت لاباس مع كنت تعيطي لي تقولي لي عندك، كنت تعيط لي خويا ابراهيم تقول لي عندي عرس، قسما بالله العظيم غير شوف غير نحي la numéro CCP ونبعث هاكي دراهم الحفافه، هاكي كاش ما تشري، l'anniversaire ما تهدرش، les cadeaux ما تهدرش، فليكسي ما تهدرش، راهو ضايق خاطر يعني حتى نخلي خدمتي ن abandonner ال poste تاعي ونروح، بس معليش مرتي. ايه مالا كانت victime، مالا إيه كانت victime. oui صح. ايه بصح مش ما كاش مشكل. ومن بعد في la fin de compte علاه عنده طوموبيل انا ما عنديش، غدوه يفرج ربي وندير طوموبيل. وراه مشكل على اللي ما عندوش طوموبيل ماشي راجل هو. تاكلي في الخبز اليابس. على اللي ما عندوش طوموبيل ماشي راجل، ما يش في طوموبيل ولا لا ما يش في طوموبيل يا اخي. والله العظيم غير صح كي تسمع هكذا يعني والله العظيم غير تغيدك عمرك وتعيا، ولكن نتمنى لك ان شاء الله ربي. تزوج ابراهيم وليت خايف يا اخو. لا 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 الدار كذا من راني خايف. لا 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 ما تخاف ما والو يا اخي. شوف اقسم بالله نحكي لك انا بكا ما نكذبش عليك، وليت نخمم فوق. وليت نخمم، قلت ما شوف، قريب خرجت، استغفر الله يا ربي، قريب خرجت الطريق. لا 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 لا، ما لا. ما نكذبش عليك، عرفت وحده، لا لا، نحكي لك خويا ابراهيم، عرفت وحده، بالك تسمع فيا ولا مانيش تسمع فيها، عرفت وحده درتها شغل، درتها في راسي تاع سمانه 10 ايام كيما يديروا المساغر هذو، خسرت العقلية تاعي، خسرت. ايه، بصح هذا ماهوش حل هذا ما. بصح من بعد دوكا شفت صوالح خو، ما نكذبش عليك، وقفت معايا بالك خير من الرجال، بصح هكذاك ومازالني خايف يا. هي il faut pas يعني واحد يخاف، parce que bon هي كل شيء بالمكتوب، وش راح دير؟ هذه اخلاق، وهذه الناس ماشي كاع كيف كيف، و faut pas واحد يتشوكا، ولكن faut pas يزعفوا علينا البنات راهم يسمعوا فينا، ولكن même الرجال ثاني راهم يسوفريو ثاني، ماشي غير انتوما، parce que بزاف اللي يبعثوا لي فيسبوك: oui، وانت غير نساء غير نساء. ايه، بصح هاكم تسمعوا، ها تسمع حكاية ثاني يعني تحير. ولكن c'est vrai، في ال sujet تاع اليوم يعني que la femme est يعني ال principale victime يعني dans cette histoire، ورانا نسمعوا à travers les appels بلي كاين بزاف رجال راهم يعيطونا وطاحوا في الفخ ثاني تاع العقد، parce que هو يعقد مع الطفلة ومن بعد تيك كما قال لك، كما حبيبنا كان يحكي لنا دوك، 3 ايام 4 ايام قبل العرس تعيط له تقول له annuler، يعني عيب. والراجل اللي يخلي الطفلة معلقه، اللي يولي يجري فيها ويتمسخر بها حتى ما على بالي jusqu'à quand، هذيك ثاني ça se fait pas. donc نحبوا نكرهوا العقد، كي تجي وقته صعيب باش décider est-ce que قبل ولا يعني vraiment vraiment قبل العرس. يعني البنات يحبوا d'un côté يضمنوا، تقول لك انا نضمن، on sait jamais يدور عليا ولا hop تعقد ومن بعد تحصل، وكل واحد كيفاه، وهذه كاع واحد يدير النيه.